من أيام قليلة في ناس احتفلت بعيد ميلاد داروين كأعظم عالم في التاريخ. السبب إن داروين يوصل للمكانة دي هي الأفلام الوثائقية اللي بتوصل لك بس اللي هم عايزينك تعرفه. Natural selection is daily and hourly scrutinizing throughout the world every variation, even the slightest, rejecting that which is bad, preserving and adding up all that is good, silently and insensibly working. We see nothing of these slow changes in progress until the hand of time has marked the lapse of ages. ده تعريف الانتخاب الطبيعي اللي المفروض داروين توصل له بعد 20 سنة من الأبحاث وتجميع الأدلة المادية، فده كان خلاصة علمه ما توصل له داروين. ده اللي احنا نعرفه، ولكن اللي انت ما تعرفوش ان دي كانت حقيقة علمية. العلماء كانت عارفة ان الكائنات بتتغير في وقت واحد في جميع أنحاء العالم. داروين اللي عمله انه سرق الحقيقة دي ونسبها للانتخاب الطبيعي، وقال ان الانتخاب الطبيعي هو اللي هيعمل التغيرات دي، زي ما بالظبط ما خلى الانتخاب الطبيعي خلاق وقال ان هو اللي هيعمل التركيب الاساسي في الجسم، وقال ان هو السبب في عدم وجود المراحل الانتقاليه وهو اللي هيعمل التدرجات، وقال ان كل حاجه الانتخاب الطبيعي هيعملها برضه قال ان التغيرات دي اللي هيعملها هو الانتخاب الطبيعي. ثانيا داروين نقد فكره التعريف نفسها. فاكر في الحلقه الاولى لما انا قلت لك ان داروين كان بيتناقض بالافكار وجبت لك ان هو كان قايل فكره التطور وبرضه قال فكره الخلق، كان بيتناقض بالضاد وبرضه كان بينقد بالذال، وبرضه جبت لك مثال في الحلقه الاولى. مفيش اكتر من ان هو نقد فكره التطور وقال ما ينفعش نوع تيجي منه كل الانواع المتباينه دي. داروين فعلا كان بينتقد كل فكره بيعترف بيها، النصوص الظاهره قدامك، ولا هعلق ان هو كان سارق الفكره ولا هعلق ان هو نقد فكره اعترف بيها، لان دي طبيعه داروين في طريقه كتابته في كتاب اصل الانواع، وانت هتشوف ده بنفسك لو انت قريته لو يعني. لكن انا هعلق على حاجه انت سمعتها ومتقبلها عادي جدا، وهي ان الانتخاب الطبيعي هيغير الكائنات في وقت واحد في جميع انحاء العالم. ازاي؟ مش طبقا للتطور الكائنات ظهرت من خليه من مكان ما وفضلت تتدرج، صح؟ طيب ازاي بقى الانتخاب الطبيعي اللي هو بيقود التطور بالتدرج من ملايين السنين هو الانتخاب الطبيعي المسؤول عن تغيرات في وقت واحد في جميع أنحاء العالم؟ هي الكائنات لما ظهرت بشكل مستقل في جميع أنحاء العالم ولا ظهرت من خلال خلية في مكان واحد من العالم؟ انت شايف ان التعريف ده مناسب للتطور ولا مناسب لفكرة الخلق المستقل؟ وبالمناسبة فكرة وجود الكائنات بشكل مستقل محدش يقدر ينكرها، ولا علماء تطور ولا علماء بيؤمنوا بالخلق. وريتشارد دوكنز أشار ليها بصنع ساعات الأعمى، بس أشار ليها إن المسبب ليها هو التطور، قال نقط ابتداء مختلفة جت منها التطور بشكل مستقل. اللي أنا عايزة أوصله لك إن فكرة ظهور الكائنات بشكل مستقل وإنها بتتغير موجودة وكل العلماء بتعترف بيها، بس الفرق إن علماء التطور أقروا بيها ونسبوها للتطور بالرغم من اختلاف الفكرة ما بين التطور وما بين الحقيقة اللي بينقلوها ليك. أما علماء الخلق اعترفوا بيها اللي هي التغيرات ولكن نسبوها للخلق. آخر حاجة عايزة أختم بيها في التعريف ده هو اجتزاء ريتشارد دوكنز لأخطاء داروين. فاكر لما أنا قلت لك اللي داروين بيعمله هو إنه كان بينقل من العلماء وبيحط التاتش بتاعه اللي كان دايما بيطلع غلط؟ مش بس كده، كان دايما يفضل يعيد ويزيد في الكلام، يفضل يكرر زي الطالب اللي بيألف كده في الامتحان، بس داروين وهو بيكرر كان بيغير في التاتشات بتاعته. ريتشارد يعمل ايه؟ ينقي التعريف الافضل ويجتزئ الاخطاء اللي هو في الاصل مسروق من العلماء ويقدمه لحضرتك. طيب اول حاجه اجتزأها ريتشارد كلمه على سبيل المجاز. في الانجليزي it may be، بالنسبه لك ممكن تبقى كلمه عاديه، بس لو دققت دي مش طريقه كلام واحد فاهم اللي بيقوله وبيقوله بناء على ابحاث. انت بتتكلم في واحد عامل ابحاث وادله ماديه، ما تتكلمش على سبيل المجاز، ما تتكلمش وانت مش متاكد. it may be بالانجليزي يعني انت اقل من 50%، مش محصل ال 50% اصلا. طب ابحاث ايه؟ انت بناء على ايه بتتكلم؟ انت كده مش واثق في اللي انت بتقوله، مش متاكد منه. تاني حاجه اجتزأها ريتشارد ما كانش خطا ولكن كان اعتراف كارثي من داروين، بس قبل ما انا ما اقوله لك خليني بس اوضح حاجه. هو بيقول لا احد يرى هذه التغيرات اثناء حدوثها. يقصد ايه بالتغيرات اللي محدش بيشوفها؟ فاكر لما انا قلت لك ان الكائنات ظاهره بصوره مجموعه من الانواع المتباينه بشكل مفاجئ في كل طبقه، والعلماء كانت قايله ده؟ فكره ظهور الكائنات بشكل مفاجئ هي فكره تثبت الخلق
ولكن في فريق تاني من العلماء قال لك لا، مش بس داروين على فكره، لا في ناس تانيه كانت قايله فكره التطور اللي هي تدرج ما بين الطبقات. بس التدرجات دي ما كانش في دليل عليها او ما فيش حد شايفها، هي دي اللي يقصدها داروين، لا احد يرى هذه التغيرات. وعشان اكد لك هو كان ليه جمله بيقول فيها ان لا احد يعلم التاريخ الكامل لكل مجموعه من الكائنات، احنا مجرد بنشوف الكائنات الموجوده دلوقتي مختلفه عن اللي قبل كده. التاريخ اللي هو ما يعرفوش يقصد تاريخ كل مجموعه، الكائنات البحريه او الانفجار الكامبري محدش عارف قبل كده كانت ايه، البرمائيات محدش عارف قبل كده ايه، الزواحف نفس الكلام، الطيور، الثدييات. ايه بقى اللي اجتزأه ريتشارد دوكنز؟ ريتشارد اجتزأ اعتراف كارثي من داروين وهو بيقول ان ده سبب عدم كمال النظريه. ما هو فكره التطور مش ان الكائنات بتتغير، زي ما قلت لك العلماء قبل داروين كانت عارفه ان الكائنات بتتغير، لكن فكره داروين ان هو يقول ان مفيش ظهور مفاجئ، ان في تدرجات. طيب داروين بيقول ان الكائنات محدش عارف التاريخ بتاعها، يعني بشكل تاني ان التدرجات نفسها محدش شايفها، يعني مش موجوده. فاهمين قصدي؟ كمان ريتشارد قالها في صانع ساعات الأعمى، قال كده إن النقطة المركزية للتطور هي التدرج، وعدم وجودها يجعل النقطة المركزية للتطور أمر هراء. ما هو عارف إن لو مفيش تدرجات خلاص يبقى مفيش تطور. المشكلة مش واقفة إن ريتشارد بيكتذب وإن ريتشارد فاهم الخطأ ده أو الاعتراف ده وساكت عنه. المشكلة إن ريتشارد عمال يروج إن داروين وضح بالتدرج، قالها في كتابه. داروين وضح ازاي كائن بدائي يتحول الى كائن معقد. اتحدى حد يعرف يطلع اي جمله من الكتاب تثبت هذا الكلام، يا ريتها حتى في كتابه بس. في المدارس بيروح للعيال. And now look around you and you see animals hopping about, you see birds flying, you see fish and dolphins swimming, you see plants growing. Nothing like the rock and sand and deadness that you find on possibly all the other planets. What was it that happened? What's different about this planet? Nobody knew until the middle of the 19th century when Charles Darwin finally worked it out. And now ever since then, Darwin wrote his book, The Origin of Species, 150 years ago. ما تستقواش على طفل، ما تتكلمش مع طفل وانت بتكذب. مش بس الأطفال، ده كمان المناظرات. Charles Darwin solved one of the greatest riddles that the human mind has ever solved, which is how you get something from nothing, in the sense of how you get the immense complexity and diversity and beauty and elegance of life, and perhaps above all, how you get the powerful illusion of design that life shows, starting not quite from nothing, but starting from extreme simplicity. Charles Darwin gives us all confidence. Charles Darwin showed that what must have seemed the most difficult problem of getting something from nothing. الندوات حتى الآن في 2019 بيتكلم عن داروين وإن داروين كان بيوضح. طيب مش المفروض ما دام موضح ده وصلت لداروين ان ريتشارد بيتكلم ان قبل القرن ال 19 ما كانش فيه علم، ما كانش فيه اي حاجه، والعلماء مش ريتشارد بس، وبعد داروين اصبح العلم موجود والعلم اتغير من بعد داروين. طب ما تقول لنا داروين وضح ايه؟ ليه ما حدش بيفتح الكتاب ده ويتقال قبل داروين كان بيقول كذا وبعد داروين بيقول كذا؟ كل اللي احنا عارفينه ان العلماء بتؤمن بثبات انواع وخلاص، ما حدش يعرف اي حاجه. لكن لو فتحت الكتاب ده هتكتشف العكس تماما. العلماء اللي في عصر داروين كانوا سابقين عصرهم، وداروين كل كلامه كان خاطئ. كل كلامه كان خاطئ، انا اقصد المعنى الحرفي. وهكمل يعني الحلقه اللي جايه هتكلم عن ابحاث داروين الوهميه. داروين ما عملش اي بحث. المشكله بقى مش واقفه ان داروين سرق الفكره من العلماء اللي هي فكره التغيرات، ولا ان هو اجتزأ اخطاء داروين، ولا ان هو بيخفي اخطاء داروين. ده الموضوع وصل ان هو كان في مره بيتكلم مع كريك فينتور. كريك فينتور ده المفروض طبقا لاخواتنا الملحدين صنع حياه وعمل خليه. هنتكلم في الكلام ده في حلقه خاصه. كريك فينتور ما عملش خليه او ما صنعش حياه، هيجي وقتها وهتناقش فيها، مش وقت. بس اللي انا عايزه الفت نظرك ليه ان كريك فينتور بيقول ايه؟
ان هو الانتقال من البسيط للمعقد اللي هي جمله ريتشارد على طول. فريتشارد تقريبا اتضايق، انت بتقول كلمتي، راح ريتشارد بقى قال له ايه؟ داروين اكد على التنوع الظاهري لان ما رآه الكائن كاملا. And it shows that this vast continuity from the simplest life forms to the more complex. He, of course, emphasized diversity because that's what he saw at the whole organism level. انت مدرك الكارثه اللي انت بتسمعها دي؟ يعني ريتشارد عارف ان داروين ما وصلش للتدرجات، مفيش حاجه اسمها ادله كان بيجمعها. انا على يقين بكل حرف باللي انا بقوله. صحيح انا بقول كلام مخالف لافلام وثائقيه طالعه من علماء وعارفه ان ده يفقد المصداقيه في كلامي، بس انا كلام بتكلم من كتاب اصل الانواع، ده يديك الحق انك انت لو لمره تشك، بلاش تصدقني بس تشك، انك انت تقول ان داروين مش عالم او افتح الكتاب. داروين ما جمعش اي دليل من الادله اللي ده كل ده مجرد افلام. انتوا وثقتوا في العلماء دي زياده قوي عن اللزوم، عشان كده بياخدوا راحتهم في الكذب. We may want to dig a little further, keep an open mind, have some healthy skepticism, and I think perhaps we've placed spokespersons from the scientific community on a little bit of a pedestal, and we may need to give them the same sort of treatment that we would give to spokespersons from other groups in society.